بنات بخير، صحتكم مزيان، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال يا ربي بصحة جيده. رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة ليكم ولوليداتكم ولوالديكم يا ربي، كيف وتكونوا كيف ما كتمناو في هذا الشهر المبارك. اليوم بغيت نشارك معكم الغرانولا ولا الموسلي بطريقتي، كيجي غزال مكرمل، كلشي مغسول كلشي منقي على اليد، كيجي رائع. غادي نحتاجو الوليدات بزاف في رمضان، كنعطلوا عليهم الغدا وكنجوعوهم معنا، الله يسمح لينا، فراه غينفعكم للسحور ولوليداتكم. هنا البنات عندي 200 غرام ديال اللوز مغسول ومقطع، الشريحة والتمر حتى هما مغسولين ومقطعين، عندي تقريبا نفس الكمية. وعندي الكركاع واحد 300 غرام حتى هو مغسول، انا كنغسل كلشي. عندي تقريبا 150 غرام ديال الجنجلان منقي، زريعه القرعة والقرفه، شوية ديال الملحة، والشوكولا riche. انا عندي riche 73% ديال الكاكاو، شوكولا مزيانه. عندي نص كيلو ديال الشوفان البنات، نقيوه على يدكم، شي بعض المرات كيكون فيه السوس واخا كتاخذوا ديال الباكيه. انا خديت هنايا ديال الباكيه وهكذاك كنقيه، ما لقيت فيه والو، ولكن مرات كنلقى فيه السوس نقيوه. هنا انا خديت الحبة الكبيرة، نتوما عندكم الاختيار، اللي ما تيعجبوش يجي باين ياخذ الحبة الرقيقة، راه تيكون بحال اللي شوية مطحون، اولا هذا دوزوه واحد شوية في ال hachoir. المهم انا تتعجبني تكون الحبة هكذايا غليظة. هنا البنات غادي ندير جميع المكسرات اللي عندي، لوز، كركاع، الزرارع، زرعه القرعة، زرعه نوار الشمس، كلشي اللي عندي. هنا البنات انا بغيت نزيد المشماش، كيعجبني فيه تيجي خطير، déjà حطاه في القناة عندي ودايراه بالمشماش، ما لقيتوش حدايا وال marché بعيد عليا. عندكم يعني نتوما le choix تزيدوا l'acajou، ال pistache، اي les fruits secs كاملين اللي كتبغيو زيدوهم، ويمكن لكم تحيدوا تنقصوا عاود اللي بغيتو. صافي انا غندير جميع المقادير اللي قلت لكم، غنحطوهم في قصيعه. تقريبا ندير واحد المعلقة هكذايا ديال القرفه تكون عمرها راه كتبنن، ما تخافوش منها. الغرانولا ديالي البنات حاولت ما امكن نخليها صحية. الغرانولا الاصلية زعما راه تتكون فيها سنيده، كيديروا فيها السكر الاسمر ولا سنيده. انا هنا حاولت نخليها صحية. غادي نحتاجو كاس ديال الزبدة، من الاحسن تكون نوعية ممتازة، وماشي من الاحسن ضروري تكون نوعية ممتازة. كندوبوها وغادي نزيد فيها 2 معالق ديال العسل. انا هنا عندي العسل حره، نتوما بغيتو ديروا العسل العادي ديروه. الوصفة الاصلية البنات كتكون فيها تقريبا كاس ديال العسل، في حاله ما كنتوش غديروا سنيده. كنتو البنات غديروا سنيده فكتحتاجوا كاس ديال سنيده ولا كاس ديال السكر الاسمر. انا حاولت ما امكن نخليها صحية، درت غير 2 معالق ديال العسل. هنا غادي نحاولوا نخلطوا مزيان هاد الزرارع كاملين ونلبسوهم بداك ليدام ديال الزبدة والعسل مزيان مزيان مزيان. وقلنا الشريحة والتمر ما غاديش نديروهم هما الشكلاط نهائيا دابا، ما علينا. غادي نحاول نلبسو هاد العناصر مزيان مزيان بداك ليدام، وغنديروهم في طاوه مفرشه بال papier sulfurisé وندخلوهم الفران. البنات انا كنصيحه من عندي ما ديروش نهائيا سنيده وما تكثروش العسل، حيت كتاكلوه مع دانون مسوس مع دانون حلو، كتجي هي هذيك الحلاوة مواتيه. انا راه مخليها مسوس وكناكلو مع دانون مسوس، وكيجي بنين وكيعجبني وكيجي غزال. وحتى بنتي راه تبارك الله كنحطوا لها غير في طبيصيل بلا دانون بحال حتى شي حاجة كتاكلو كتحماق عليه. وولدي فيما يقول لي جاني الجوع، مع دابا كتعرفوا رمضان مساكن كنتعطلوا عليهم في الغدا، كنعمر له الرايب البلدي وهو فاتي حماق عليه. وانا كنخدمو بزاف مع الرايب البلدي، وكندير الرايب مسوس وكيجي هو هذاك. ما علينا البنات، هنا غادي نحاولوا نخلطوه مزيان، غنديروه في الطاوه وندخلوه للفران. الفران يكون مهيل فتيله، كتبقاو تخدموا شغالكم وانتم كتخلطوا فيه على خاطرو حتى تتقلبوا اللوز، الكركاع، الشوفان ديالكم، كتلقاو كلشي تحمر وتقرمل. ضروري تكون العافية مهيله. منين تيتحمروا لنا البنات كنخرجوه كنزيدوا عليه التمر والشريحه. التمر والشريحه البنات كنرجعوهم 2 دقائق ال maximum، 2 دقائق ما كنخليهمش. انا غسلت التمر والشريحه فغنبغيهم ينشفوا، من الاحسن غسلوهم غير باش ينشفوا من داك الماء. قلت لكم الحمد لله. 2 دقائق غير ينشفوا لينا من الماء صافي. وراه بديك السخونيه ديال الزرارع راه هما تينشفوا. كنخليو هادشي هذا حتى تيبرد لينا تماما، عاد كنزيدوا الشكلاط. هانتوما شوفوا معايا البنات هنايا كيفاش محمر، غزال غزال غزال، كيجي رائع ما تشبعوش منه، كيجي فن البنات. نتوما شوفوا البنات راه كيجي غزال غزال، غير هكذا راه تبقاو تاكلوها البنات هكا بلا حتى شي حاجة، وكيجي فن. صافي البنات انا راني زدت الشريحة والتمر، دخلتهم 2 دقائق حتى برد ليا الخليط تماما، عاد كنزيد الشوكولا. من الناس اللي ما بغاوش يديروا الشوكولا riche ديروا les pépites chocolat عاديين، حتى هي راه كتجي بنينه. كنعمروه في un bol، كنعمروه في ديال الزاج، ولا الا كان عندكم بلاستيك qualité مزيانه، وكيبقى معكم البنات شهرين احسن من اللي كنشريو من برا. راه كيجي غزال، كنقول لكم جربوه جربوه وردوا عليا، غينفعكم للسحور. انا كنخدموا للسحور بزاف بزاف، راه تيجي غزال البنات، جربوه وردوا عليا، راه ما تشبعوش منه، ووصفه صحية 100%. حيت انا كيف شفتوا خدمت حاولت نقص السكر. وشوفوا الكمية البنات تبارك الله شحال حطات ليا، راه حطات ليا الخير والبركة. راه الصراحة واخا نعيا نشكر لكم فيها، راه تماما مغايرة على ديال برا. انا راه كندير فيها الزبيب، وليداتي ما تيبغيوهش، ف الصراحة حتى مول الدار ما تيبغيهش، فما درتوش. هنا راه انا درتها مع في السحور مع الرايب البلدي، ودايره معاه حتى ابلي، دايرة لتحت ابلي، راه كيجي خطير، كيجي رائع. وكنديرها مع ال dessert، اي fruit عندكم للسحور، شي حاجة بنينه ما تشبعوش منها البنات، والله ليلة رائعة. جربوا الوصفة وبالصحه والراحة، وشاركوا معايا كيفاش جاتكم. وانا راه déjà عندي في القناة وعاودتها بطريقة واحدة اخرى، وبالصحه والراحة.